في الكثير من الأحيان قد تقدم النسور بفعل غريزة الجوع لديها على مهاجمة فرائس قد تعرض حياتها للخطر، ولكنها تأخذ هذه المخاطرة على محمل الجد لسد جوعها. فدعونا نتعرف على أبرز ما أوقعت فيه النسور نفسها لتقتات غذائها. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، اضغط الآن على زر الإعجاب دعما لنا للمزيد من الفيديوهات الرائعة. كانت هذه الأوزة تنعم بيوم مشرق ناعم داخل البحيرة، حتى لاحظ النسر الطائر فوقها أنها فريسة شهية للغاية. وبالرغم من أن وزنها ثقيل بالنسبة له وأنها متواجدة في المياه، لم يتردد في الانقضاض عليها. صحيح أن وزنها وتواجدها في المياه عرقل توازنه فلم يستطع الطيران بها، إلا أنه لم يستسلم، فقد ظل متمسكا بها حتى استطاع الوصول بها إلى اليابسة. الذئب في الغالب يكون أكبر من النسر في الوزن، ولكن هذا لا يردع النسر عن مهاجمته، خصوصا عندما يكون جائعا للغاية. فها هو يتربص به ويطارده، وتدور بينهما معركة شرسة حتى يستطيع النسر في النهاية الفوز في هذه المعركة والحصول على الذئب كوجبة طعام لذيذة يسد بها جوعه الذي طال لأيام. صحيح أن الماعز أكبر بكثير من النسر، ومن المستحيل أن يستطيع النسر اصطيادها والطيران بها، حيث سيختل توازنه ولن يستطيع الطيران. إلا أن النسر له استراتيجيته المختلفة لاصطيادها، حيث يقوم بالانقضاض عليها ومن ثم يتركها من على مكان مرتفع حتى تجذبها الجاذبية وتهوي ميتة على الأرض، ومن هنا يستطيع أن يتناولها. ولكن في هذه اللقطة لم يخدمه الحظ، حيث استطاعت الماعز الفرار منه قبل أن ينجح في تنفيذ استراتيجية الصيد الخاصة به عليها. وقف هذا النسر متحفزا حتى رأى سمكة تسبح في المياه، وعندما حانت الفرصة انقض عليها. وقد حاولت السمكة إنقاذ نفسها بقوة وسحب النسر إلى داخل المياه لإغراقه، ولكن في النهاية كان القدر حاسما في مصلحة النسر الذي تمكن من إخراجها من المياه التي كانت متشبثة بها. كما يمكن للنسور اصطياد الأسماك من البحر، يمكنها أيضا اصطياد الحيوانات المائية الصغيرة. وقد تمكن هذا النسر من الانقضاض على تمساح صغير واصطياده من جانب أمه بسرعة 280 كيلومتر في الساعة، جعلت أمه عاجزة عن إنقاذه. تعرف بعض القبائل الآسيوية باستخدامها للنسور في عمليات الصيد، خصوصا صيد الأرانب، حيث كان يتم استخدامها في الماضي من قبل سكان القبائل للعثور على حيوانات يتغذون عليها في الطقس البارد. صحيح أنه حاليا أصبح استخدام هذه النسور يقتصر على الترفيه فقط، إلا أنه حتى ينجح هذا الاستخدام لابد أن تخضع النسور لفترة تدريبية طويلة، وقد تبوء أحيانا بالفشل بدلا من النجاح. ففي هذا المقطع نجد أن هذه الفتاة بالرغم من أنها قامت بتدريب النسر على اصطياد الأرانب، إلا أنه هاجمها هي بدلا من أن يهاجم الأرنب. في مواقف نادرة قد يقوم النسر بمهاجمة الإنسان أيضا، وهذا ما حدث بالتحديد مع هذه الفتاة التي كانت تقف لوحدها في المكان، حيث ظن النسر أنها فريسة فانقض عليها وتسبب لها في بعض الخدوش والجروح. لولا أنه تم إنقاذها سريعا لكادت تعرضت لجروح بالغة. يمتاز النسر بكونه حيوانا طماع، حيث كثيرا ما يطمع في الفريسة التي تصطادها الحيوانات الأخرى لتناولها. فهنا قرر النسر مهاجمة الثعلب للحصول على الأرنب الذي استطاع اصطياده، ودارت بين الثنائي معركة قوية حاول فيها الثعلب مرارا وتكرارا الحفاظ على فريسته حتى نجح في ذلك.